بسم الله الرحمن الرحيم وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان سبحان الله. كل من عليها ويبقى وجه ربك الجلال والإكرام وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. الله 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 ما شاء الله سبحان الله. الله يا الله. كل من عليها من عليها فان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العلي العظيم.